مصطفى مصطفى منبع الاصطفى سيد الأنبياء مشان في الوفا كان في أفته لليتامى ضيفا مصطفى مصطفى منبع الاصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا حن قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم طلقا مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سواه شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كانت تسعده بسمة البسطاء سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا